اويلي شهاد المنكر خالتي يخوي لك الجنان. ها ادوي هادشي علاش كتجمعوا هنا باش ديروا داكشي ديال الالوان؟ لا لا كنكميو الحشيش. امي الميريكانيه جاية. يا وما محضر la famille، كي دايرين؟ وبخيرين؟ كلشي مزيان؟ بما ان الخوت عجبكم الفيديو ديال الركوب على الخيل، اليوم جانا plan زوين. عيط لنا واحد الاخ قال لك يلا نمشي نتفرجوا في الفيلم ديال اليسار، وما عرفتش يسار هو قال هو طارق البخاري وما عرفتش. انا قلت ليه نمشيو دابا مع اليوم الحد كذا. شوف كنبان واقيلا ما كنبانش. شوف كي جاتني الحطيطه اللهم بارك، قول ونتشاور معاكم. اما احسن بلاش غنقول لكم هادو نتوما حكموا. انا غنلبس ليك ليا راسي، ولكن كتبوا لي في les commentaires باش المرة الجاية نلبسها. ها نشوف اما احسن بلاش نخلي هادي، هادي شوية مجموعة. اش بان لكم نخلي هادي واش كي دايرة ولا نلبسو هادي؟ فين هي؟ اجي لهنا. شنو ها ولا نلبسو هادي. هادي بحال اللون دار جي شوية ال gris، شوية الخضر، شوية الرمادي، فهمتوا؟ ها هادي بانت لي over مع السروال. كيبانش تكون قايس السروال. شوف شو السروال كيدير over، فهمتي؟ اش بان لكم مزيان هادي affaire مزيان. شحال بقينا نلعب؟ ها ناضي ولا ما ناضيش؟ ها صافي نخرج دابا ندبر على المدام ونجي نجيبهم مال الدار ولا ما لقيت المدام غنمشيو للسينما. ما عرفتش واش ميغاراما واش شي وحدين اخرين ما عارفش، فهمتي؟ حيت ما عمرني مشيت نتفرج في هاد اللعيبات هادو. واليوم ان شاء الله باذن الله غادي نمشيو ونعيشوا الاجواء ونبارطاجي معكم اللعيبات. راكم عارفين داكشي عشوائي، غنطلقوا حنا الفيديو ونتمو غاديين نمشيو، ولكن ما مغديش. ولكن فاش غنساليو الفيلم ان شاء الله باذن الله الا طول الله العمر كلشي بجهة الله، غندوزو واحد خونا كاين في الولفه كيدير طويجنات زوينين. اش نقول لكم داكشي بلدي 100%. ويلا معايا يلا نمشيو. كاين بلاش نضربو معاك السفر ديال هادي مع اللعيبة، فهمتي داكشي مستيلي. بلا ما تقاشر، اما تقاشر هنايا دابا نلبسو تقاشر، فهمتو؟ محال ونصبر. شوف كيفاش جاتنا الخوت اللهم بارك. انا نعاد لكم ندور لكم كاميرا شوية. شوف جرو معايا دابا. انا فهمتي داخل السينما. السلام عليكم خويا، شحال ال ticket؟ 80 درهم. بسم الله باق، فهمتي؟ دابا شاتني شي وحده، فهمتي؟ باغي هي هذاك باغا تتزوج، ما تزوجش بيا. شو كيدير اللهم بارك. شي حاجة فيه ما تعيب زوين، مع الفلوس اللي ما كايناش. هذا هو ال défaut، فهمتوا كيفاش؟ ولكن الصبر ديال هذا الراجل ما نصبرش واقيلا، والله ما غنصبر. مشكل هادو محال غنصبر. لا غنلبسو واقيلا ديك البيضة ديالي اللي جاتني ناضيه كالخوت. كيفاش كنبان؟ يو بيكان راني رجليا البارح والبارح مع البارح كنت راكب على الخيل وبقيت فهمتي كنضرب وتوعدت في رجليا، وهادي في واحد الجلدة هنا قاصحة ضروري ما غتضرني. هادي ما جا شوية رطبه حيت البارح ما حسيتش بها حتى حيت السبرديله وبغيت لبست النظارة حسيت بها يا ربي. ما حسيتش بها. هذا الخوت في واحد العبارة رطبه هنا. شو اش بان لكم واحد العريق هنايا اش كنضرب به. صافي غنلبسو هادي. شو ديك كي جات حتى هي شو ياك وصافي. نديرو بسم الله، نديرو الروايحه ديالنا. ديال روايحه، خليني روايحه الخوت هادي ماشي شي ريحه. يشرب بحالها زوين ديال الفانيل، بحال كدير دانون، فهمتوا؟ بسم الله. انا كي جيتكم عاوتاني. ها بلاتي ندور لكم الكاميرا ها باش تشوفوا المشية. دابا شوف دابا هاد خطني اللي غتشوفني في السينما واخا كيما بغات تكون، غتشوفني غتجي عندي نيشان. ما تقول الوالدة صافي الوالدة الرجولة غتخطبي لي. ها دابا هاد خطني غتشوفني في السينما كيفاش غتجي؟ ما غدويش، غتسخف، غتقول لهم لا ما هي غتجي تدوي معايا انا. شوف اللهم بارك. حتى ديالي جات ناضيه مع اللعيبة ياكو، جات ناضيه حسام هادي حتى هي كاع bye bye سيري بناقص تنبراو. ها انت كي جيت اللهم بارك. ها صافي بلا ما ندير الشعر خليه simple، فهمتي؟ داكشي simple زوين. صافي دابا غادي نسدو الكمام ديالنا. ويلا بقاو معانا. ولا عجبكم الفيديو عاوتاني قولوا لي في commentaire شنو بغيتو تشوفوا في السيمانة الجاية ولا الفيديو الجاي، نمشيو نعيشوا الاجواء. شوف حنا هكا وغنبقاو هكا. وديما هكا، وتحية الناس اللي كتبغينا واللي ما كتبغيناش، كنبغيوكم كاملين، وتسناو معايا. يلا نمشيو. السلام عليكم. جوج my friend عافاك. ماشي مشكل. طريقك لارو. هاك. علاش شحال؟ شنو شحال؟ قرا مع الصغير بداو ديال my friend. شحال ديال امك؟ 80 درهم. 80 درهم امك باك ليا 65 درهم خارج عليا. ها؟ انت اللي خارج عليا. انا خدام. انا معول انا 100 درهم باش هي 50 درهم. تحمل مسؤوليتك عشيري، ما عندي ما ندير لك. الخوت دابا راه مع الساعة، شحال الساعة؟ شحال الساعة؟ قريبه. دابا تقريبا باقا ساعة. مع الساعة، دابا شحال؟ دابا 4:05. باقا قسمين، ما غندخلو من هنايا. حيدوا لي السيبور هاد الباب، قال لك لا ممنوع تدخلها ما تدخلهاش. انا ماشي مشكل، عطيناها لهم ملي كنا كنصوروا بها، دابا كنصوروها بايدينا والتليفون ونبارطاجي معكم الاجواء. راه خرج عليا، راه قال لي عندنا 61 درهم، ولينا خلصنا شحال؟ خلصنا 80 درهم. خلصنا 80 درهم. ناري طفاو الضو، ويلي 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 طفاو عليا الضو. شوفوا بو عزوز دابا واش بهاد الصورة. زيد شوية. شوف دابا، زيد دور شوي. شوف دابا بو عزوز كتطلع وتهبط. بو عزوز من الصباح وانت كدور فيا في كاع الاتجاهات. جيني من الاخر اش من قناة كتقلب انا نديك ديري. وانت راه كاين عاد تشاش. ومن الصباح تشاش. شحال هاد بو عزوز؟ شوف دابا وبو عزوز، بو عزوز شوف دابا، بو عزوز بهاد الصورة دابا، وبو عزوز أمي الميريكانية جاية. وما يمحضر وكنا كان my father حي. واو سير دير لي زوجي غتبقاي تشري في المونيكات حتى غيقيسوا الماء. عاود شوية، مالك كتغوت؟ سيري وما جيتيني ما نخسر معاك الهضرة، احترمتك على وجه هذاك الوليد اللي كيعرف بحق الزهو. وي مالك نويتي تنتحر؟ اش من غننتحر؟ سعى معايا مور جورجينيا الميريكانيه جاية غدا ان شاء الله، غتصيب لي الوراق ودير معاها الميريكان. دخلت عليك بالله، اقسم بالله خويا ما نكذب عليك، غدا ان شاء الله غتهبط في مطار ديال مراكش مع الجوج ديال النهار. مبروك عليك اخويا، مبروك عليك. شوف ما قالتش تكونش غتجيب صاحبتها. انت واش كتسحب بنت الولف غتجيب معها صاحبتها؟ خصك توقف معايا اخويا. غتشوف ليها في عينيها وهي كتشوف لك في عينيك، ولكن فمك بعيد على فمك. ما عندنا تقديت هادشي امورها. ما تبغيش تمشي وتجي. اويلي شهاد المنكر خالتي يخوي لك الجنان. ادوي هادشي علاش كتجمعوا هنا باش ديروا داكشي ديال الالوان؟ لا كنكويو الحشيش. الله يعطيكم شي مصيبة. تجيبك لهاد ال restaurant. قالوا فيا بري وقالوا طافي وبنحط قالوا شبك. جوج ديالاش باغي؟ ديال اللحم، ديال الدجاج، اللي بغيتي. ديالاش؟ بسم الله. انا اللهم بارك. انا الو. لا بقى الدجاج، بقى اللحم. صافي انا اللي كاين نقضيو. سميتك تقول لي كيفاش اللي درتي؟ انت مصايب هذا؟ انت مصايبهم تبارك الله عليك. اللهم بارك الخوت. مع سالينا من السينما، مع جينا نضربوا الطويجين ديال اللحم على حساب السي امين. الدار الكبيرة كحلتها الله يسهل عليك. انا اخويا اللهم بارك. عيش ديا مولايش. الساعة قالت ممنوع التصوير، انا حيت ما على باليش، ما عمرني مشيت. ودوا معنا السيد قال لك غير ما تصورش الفيلم كامل ولا شي لعيبة، فهمتي؟ غير صيفطوك ما غيدويش معاك، يجي حتى للدار. صورنا غير واحد 5 دقائق، راكم شفتوها نتوما كيفاش دايرة الفيلم تبارك الله راه واعر. تلاقينا مع ياسار تما، غير ما ساعدتناش الوقت اللي نديرو معاه شي فيديو. كان راكم عارفين كانوا الناس فهمتوا، الناس كاينين بزاف. تحية لياسار ماد ما برا هاد الفيديو تبارك الله عليك، داكشي راه سوبر ما عندي ما يتسال. صافي دابا حنا سالينا، جينا نضربوا الطويجين ندير بر مختار في الولفه. اللهم بارك. في الدخلة مدخل سيبوره وداخل حتى وما نقول ليه سمك طلق داك السيبوره، قال لي ممنوع التصوير. ممكن نصور لكم شي لعيبات، كنت باغي ندير ما ستوريات، قلت لا ما ندوزهم تشوفوهم ولا ما كان. كاينه كوكا، كاينه كوكا. هو ها هو صغير الله يحفظك. بغيتي انت تقاطع السكر، تقاطع السكر. قرب شوية داك الشيء. دخلنا نقول تقريبا الريب. الريب. واخا الفيديو ما غاديش يكون طويل بزاف حيت ما ممنوع التصوير، داكشي علاش كان التصوير قابلينو نصورو الفيديو كامل. quand même صورنا شي مقيطع عيطنا معاكم الجو. اهم حاجة هو الطويجين. السلام عليكم. طويجين ديال اللحم شكون بحالنا؟ عبد الغني كيفاش بغا؟ واه سول فيا كاين باش تخدم. وحده وحده هذا فيه السكر اخويا. طاعي خدمة فاجع يا وراه مصطفى هو واقف الله يسلمك. تحية حسن تبارك الله عليك. بليده مين حسن؟ اي في عمران. فين البلاصة بالضبط؟ فين البلاصة؟ ما عرفتش فين البلاصة علاش زعما. الله يحفظك الله يكرمك. تحية الحسن. تسخونه. والله الا طويجين فاعل جاري. لا بزاف حداك ياخذ اللحم منا ويحطو هنا كلشي تمتم. بسم الله. تحية الحسن تبارك الله عليك الله يحفظك. خسارة ما فيش برقوق. شكون دار لك برقوق؟ برقوق. عندنا شيف هو راه غاوي. تحية الحسن. الله يحفظك. الله يحفظك. سي حسن.